مرحبا بكم. هذا جو خونا كيتعتبر افضل قاتل ماجور في اوروبا. عندك الحساب مع شي حد واكلك في رزقك ولا حقر عليك شي نهار عليك بجو. لكن الحبيب كان داير شروط في خدمته، هو انه ما كيقتلش الاطفال والابرياء ومختص غير بالمجرمين ورجال العصابات. واخا قتال زعما راه حنين واخا هكا. نمشيو لبودابست بهنغاريا وغنشوفوا واحد المافيوزي داخل المسرح مع مرته، وفي نفس الوقت حبيبنا جو جاري معاه، ومع دخل المقصورة ديالو بدا العرض. هنا حبيبنا استغل الفرصة وتم غادي كيغربل الحراس ديال المافيوزي واحد بواحد. توصل لعنده المافيوزي مع شافو عرفو ما جاش يتفرج، قال لي نعطيك triple ديال اللي عطاوك غا بعد مني. جاوبو سمح لي ديال الخدمة وضربو headshot. صيفطو دوز هاد الصيف مع فرعون. مرتو شافت داك المنظر خرجت كتغوت، الناس مع وصلتهم اخبار تخلعوا والدنيا ترونش. والحبيب خارج من تم بدا راسو كيزنزل عليه وكيشوف غير الضبابه، وقف ارتاح شوية وكمل طريقه. هاد الزوينة سميتها ميز وهي هاربه طاحت في الارض وبداو الناس كيعفطوا عليها. شاف حبيبنا بقات فيه، هز التليفون اللي كان طايح في الارض دارو في جيبو، خدا خطنا وخرجها من تم. شكرات وحد اعتقها شوية، لاحظت بلي راسها كيضرو، مشات تجيب ليه الماء، رجعت لقاتو غبر. الحبيب رجع لدارو اللي كانت محصنة وكلها عامرة بالفخاخ. جا يقلب جيبو لقى راسو ناس التليفون خطنا عنده. خونا كان حذر بزاف لدرجة كينعس والسلاح حدا عامر. الصباح قصد الطبيب، دار الفحوصات والتحاليل اللازمة وقال لهم هنا سيمانه يخرجوا النتائج. من بعد قصد الرئيس ديالو عاود لي على الصداع اللي كيجي في راسو وتخلص في المهمة اللي نفذ البارح. مدح المدير حيت المهمة ديال البارح كانت نقية والبوليس ما لقاو حتى دليل. الحبيب سول المدير على المهمة الجاية، جاوبو استرتاح مع راسك دابا راه مده هادي ما خديتي congé. خونا من بعد قصد خطنا ديال البارح ورد لها تليفونها، عاودت خطنا شكرات وحد عشقها وكيبان بلي بيناتهم واحد الاعجاب خفيف. هنا خطنا عرضت عليه العشاء وكتبت ليه النمرة ديالها في ورقة. خونا مع خرج لاح الورقة في الزبل، شوية دورها في راسو شحال غنعيشو كاع، ورجع خدا الورقة. وباش تعرفوا راسكم عزاز عندي ها هي النمرة، عيشوا ليا مع راسكم. ما علينا، خونا خدا النمرة وشي ساعة هو كيكتب ويمسح، بزز تكتب لها واحد الكلمات مقادين صيفطهم لختنا. في الليل تلاقاو بداو جابوا في الهضرة، كيبان بلي ارتاحوا لبعضياتهم. هنا خونا عرف بلي فعلا كاينه شي حاجة احسن من تصفى لعباد الله. ختنا سولاتو فاش خدام، جاوب انا كنعاون الناس اللي بغات التقاعد. ختنا بدات كتضحك وصحابها داو على التقاعد من الخدمة، بين ما حبيبنا داو على التقاعد من الدنيا. من ديك اللحظة الحباب دخلوا في علاقة، وكما عارفين ملي كتكون بوحدك كتقوى ب 10 دراهم، لكن مع كتعرف على شي وحده كتولي تشرب نواره ب 90 درهم. داكشي علاش حبيبنا كان كيضرب بريكولات في الصباح وفي الليل كيعرض على les restos غاليين ويجيب لها الكادوات. خونا فرح حيت قدر يواكب بين حياته الشخصية والخدمة، والدنيا بدات كتضحك ليه. ولكن داوم الحال من المحال، نتائج الفحوصات اللي دار خرجوا وعلم الطبيب اللي عنده مرض نادر كيسبب تلف الخلايا العصبية، اي انه نهار على نهار غيبدا يفقد الحواس ديالو، تيعمى ويولي مشلل ويشد الارض. سول واش هذا المرض عنده علاج، جاوبوا للاسف لا، وعطاه 3 شهور كاقصى تقدير باش يشد التقاعد من الحياة. خونا في ديك اللحظة الدنيا دارت به، مشى لدارو بحث لقى بلي فعلا هضره الطبيب صحيحه، ما عندوش امل يتعالج، وشاف الحالات اللي مرضى بهذا المرض. هنا هو قرر يصفى راسو قبل ما تسوء الحالة ديالو، حاول ينتحر لكن ما قدرش. مشى جمع الاسلحة اللي عنده في الدار وداهم لاحهم في النهر، وغاد لي قصد المدير ديالو وقال لي عنده واحد ال commande بغيت نصفيها لشي حد. جاوبو ويلي mécanicien كيقلب على اللي صايب لي الطوموبيل اللي ما بغات تصفيها بسلامه. قال لي انا هو الهدف وغنحط مكافاة ديال 2 مليون يورو على راسي، وبغيت ملي نموت كاع فلوسي يمشيو للميز. صبر كيفاش اش كتخربق؟ هنا هو عاود لي على المرض ديالو وطلب يوصل اللي غيقتلو يخلي موتو تكون سريعة، لكن المدير رفض حيت قبل كلشي كيعتبر جو بحال ولده ماشي موظف عنده. وقال لي انت مدوزش لا حروب ما غيغلبكش مرض بسيط، سير ترجل وتحارب مع المرض تتغلبو. جو شاف المدير ما غيدير معاه والو، باش قصد واحد الخطة سميتها ماريانا وتا هي عندها محل ديال القتاله، وعرض على 2 مليون يورو مقابل تلقى شي حد يصفيها ليه. ختنا قبلت العرض حيت هي اصلا حاقده على حبيبنا حيت كنقتل ليها بواها، وطلب منها تعطيه نهار يقاد فيه اموره من بعد طلق المكافاة. ماريانا دغيا بدات كدبر شكون يقضي هاد l'affaire. كاين هاد اللوين الحبيب كيخدم سولو ولا طاح في المقله كيتقلى، لكن رفض المهمة حيت في رايه جو من الاساطير ديال الميدان ويستاهل اكثر من 2 مليون. هنا ختنا صيفطت العرض لواحد جوج عصابات، كاين هاد العصابة الكورية اللي كيخدموا squad كيستعملوا الحبيبات قصارات وطوالات، وكاين هاد جوج خوت الهنغاريين اللي كيخدموا غير بالماطر ما كاين لا اسلحة لا والو. والحباب كاملين وافقوا على العرض. نرجعوا لعند حبيبنا اللي مشى يتلاقى مع ميز وغنشوفوا مساعد ماريانا كيصورهم علاش ناويين من بعد نعرفوا. ختنا كانت فرحانة لكن غتصدم بلي خونا بغى ينهي العلاقة اللي بيناتهم. سولاتو على السبب جاوبها ما بقاش مرتاح معاك، ما علينا الله يسهل عليك بنت الناس. ختنا مسكينه بقى فيها الحال ومشات من تما كتبكي. رجع الحبيب لدارو وخلى الباب محلول وحيد كاع الفخاخ اللي تما باش يسهل الماموريه على اللي غيجي يصفيها ليه. مشات تشكى على واحد القريعه وصيفط audio لميز كيقول فيه بلي راه كيبغيها وانه تخلى عليها غير حيت هو مريض ما بغاش تعاني معاه. شوية تصونا ليه الطبيب وعلمو بلي وقع خطا في التحاليل وهو ما عنده والو. اش كتقول دكتور وهاد الصداع اللي كيجيني في راسي؟ جاوبو راه يمكن عندك tension في العينين، سير دير لهم الحجامة. خونا شاف المكانة لقى باقي لها 4 دقائق وتفعل العقد. ايوا يا حامية اش غدير دابا؟ في ديك اللحظة وصلوا العصابة الكورية دخلوا للدار، قال لهم جو بلي. صافي راه غير العقد غيرجعوا بحالهم. جاوبوا الزعيم اسمع حبيبي الامور ما كتمشيش هكا، العقد راه فيه 2 مليون معلم، انا نصفى راسي على قبله وصيفط اتباعو يتكلفوا. دخل عنده الاول دار العاب الخفة وشير هرس به الزاج، جات عنده الثانية دوز على الزاج المهرس نحرها، عاود ناض لخونا بدا كينقز عليه هو يشد وهرس ليه رجلو ولاحو عند صحابو. الزعيم سخط وصيفط ليه واحد هز الحبيبة الطويلة بغى يدير داكشي ديال النينجا ساعة مع من انت، هزو خطه مع الحديدة لحقوا على صحابو. جات عنده وحده هز جوج شفرات بدات هي كتحنقز وضرباتو لكتفو، هنا هو دخل لها واحد ال claque حرام ما تاكلش هاد العيد، حيد الشفرة من كتفو وصيفط على الزعيم قسم ليه راسو. واخا مجبد العينين الحبيب عطاك فرصة باش تنجح لكن انت كتقلب على التهلوكه. من بعد خرج من دارو وفرقع باش ما يوقع عليه حتى دليل، واتصل بماريانا وعلمها باللي صافي بغى يلغي العقد. جاوباتو من نيتك صحابك دخل الحمام بحال خروجو سيني وانا باغي ننتقم منك حيت قتلتي لي الوالد. نهار جاتني الفرصة كتسناني نتخلى عليها، وعلماتو بلي غتكبر نطاق العقد وغتخلي كاع القتال اللي في اوروبا يتبعوه. ما قطع معاها صيفط audio الميز علمها بلي هو في خطر، فيرسا لها شي بركة وطلب منها تدخل المدينة وما اتصل بتا شي حد تيتلاقاو ويشرح ليها. شوية خرجوا ليه حبابنا المطريه وبقاو كيدريفتيو ويضربوا فيه. خونا سخط شد الاول عفط عليه وخلط ليه ال casque مع راسو، والثاني شير به لاحو في واحد الردم، خدا واحد الموتور وشد عفطه وحده لعند المدير. ماريانا كبرت العقد وحطت مكافاة 4 مليون على راس جو. بزاف القتاله شافوا العرض وعجبهم وقرروا يقصدوا حبيبنا، وتم الاول قنعته 4 مليون وقرر يدخل في هذه المعمعة. ميس قرات الرسالة اللي مصيفط لها جو وقررت تدخل المدينة. رجعوا عند حبيبنا اللي قصد المدير، داوا ليه الجروح اللي عنده وعاود ليه حبيبنا على ال plan كامل. المدير عارف ان ماريانا ما غاتفاكش معاه وغيكونوا دابا كاع القتاله ديال اوروبا قاصدينه. هو اقترح عليه يجمعهم بلاصة وحده وصفيها لهم جملة وعطاه واحد ال sac عامر متفجرات. ماريانا عارفه جو ماشي ساهل، هنايا صيفطت تصويرته مع ميز لوين وقالت لي راك عارف اش غدير، وصيفطت ليه واحد خونا يعاونو. لوين مع شافو عرفو خطيه وغيخرج عليه لكن ما عنده ما يدير، الاوامر جاية من الرباط. ميز مشات جمعت حوايجها وهي خارجه تبرك هو حبابنا، زربت على الخطية المجبد بلا خلاتو مجبد تما لكن ما صورت والو مع لوين، ضربه بتصرفقه غيبه. نرجعوا لعند حبيبنا اللي دبر في واحد القلعة وصيفط localisation للقتله الاخرين واللي مزغرت عليهم ويجي. مشات دخل القلعة درس الصداريس ديالها، من بعد داك يحط فيه خاخ في كاع القنات. ولوين شاد الطريق علم ميز بالحقيقة ديال جو كونه واحد من افضل القتال المأجورين في اوروبا. ختنا تصدمت او جو الظريف الحنين طلع قاتل ما كيرحمش. نرجعوا للقلعه، اول واصلين كانوا واحد جوج خوت اسكتلنديين، الحباب صحابهم الدعوة ساهله غيدخلوا يصيدوا حبيبنا ويمشيو ياخذوا المكافاة. لكن مع من انت؟ مع دخلوا لح عليهم حبيبنا واحد القنبوله لهاهم بها وهو يهبط ليهم، بقاو دقه فيه دقه فيه. شوية واحد فيهم قاص واحد الفخ وجاب عبار مع راس الغزال، الاخر شاف خوه مات سخط باش مقصد حبيبنا اللي غيزرب عليه بواحد القرن، خرسوا ليه في راسو ولحقوا على خوه. شوية دخلوا عليه واحد جوج وليات وبداو كيرشوا فيه بالقرطاس. كان حبيبنا الدق بداك الاسكتلندي وهبط القاب وكيجري والهبيلات تابعينه قاصوا واحد الفخ بوم. تعال هنا نقول لك، شد وحده حلال القنابل اللي هزه معاها ولا حل عند صاحبتها وصيفطهم يتصيفوا في الوالدية. مع السلامة منهم خرج له واحد سباليوني بقاو دقه فيه دقه فيه، هذه تنفع هذه الدور. مع السلامة الليغا قلبوها مضى وكتسمع غير ديك شوية سباليوني دبر في الرشاش وبديتي تسمع داك ترر. انا حبيبنا خدم واحد الفخ بوم، سباليوني رجع كفته. في ذاك اللحظة لوين وصل خلى الخطية مقابل الدريه وهو خرج يشوف الدعوة كي دايرة. من بعد اتصل بجو من التليفون ديال ميز علمو بلي راه الدريه عنده والا بغى ما يوقع عليه والو يسلم ليه راسو. نير ونحكم داك الطبيب غندير ليه الحجامة في العزيزة الغالية. في ذاك اللحظة وصل مساعد ماريانا كان جاي مع squad على قده، تقسموا لجوج، فرقه دخلت الفوق والفرقة الاخرى هبطت القابو ودخلوا لقاو بزاف ديال البطين طايحين. نمشيو عند ميز اللي طلبت من الخطية خرجت لبناء الطبيعة، مع خرجت من الطوموبيل دبرت في واحد ال crocodile وجابتو KO. رجعوا للقلعه، الفرقة اللي هبطت القابو دازوا على شي فخاخ وتغرب النص فيهم. ناض حبيبنا زرب على واحد نحره وخدا له واحد ال shotgun واللي حكمو كيشتت ليه مخو. مع سالا خرج برا لقى لوين كيتسناه، مع بغى يسلم ليه راسو تقصداتو ميز بالطوموبيل ودخلت في اللوين تضرب ساطو في السما. ركبت مع جو وعفاط مساعد ماريانا بانوا ليه هاربين وبدا كيتيري وقدر يضرب ميز. حتى كي دار خدات لك الطوموبيل ودابا انا كنت فهمتي وهي وصافي تفو علاش كنخدم راسي وليدي غتشوف لك شي حرفه وبعد من ال domaine. وحبابنا شادين الطريق تسخفت ميز من قلبها لقاها مضروبة بقرطاسه في كتفها. هنا هو هزها وقصد واحد الكنيسة لقى تما واحد القس داو لها الجرحى. هنا حبيبنا اعتذر منها حيت كتب عليها وعرض عليها الزواج، ختنا وافقت وهما كيأدوا المراسيم تدرم عليهم لوين وضرب القس طيحو. لح عليه حبيبنا قنبوله لاهاه مشى خبى ميز والقس في واحد القنج وخرج لوين وتما غيتصدم بال squad ديال ماريانا تما وصلوا وغيكونوا عندهم اوامر باش يصفيو لوين وجو. هنا هما قرروا يتعاونوا وكل مرة كيطيحوا واحد. مساعد ماريانا لح قنبوله على لوين قدر يهرب منها لكن طاحش عليه واحد الساريه. مع بغى المساعد يفنشو خرج ليه جو بغى حبيبنا يزرب عليه لكن لقى الفردي خاوي. المساعد ما قداتو فرحه وهو كيوجد يفنشو تتفرق عليه راسو وغتكون ميز اللي ضرباتو بواحد ال shotgun. ختنا تخلعت حيت عمرها شافت هادشي. واش مات؟ لا غنعس يرتاح ما تخافيش شوية وفيق. خرج هو من تم وخلاو لوين واحد تما. ماريانا مع وصلت الخبار ان جو صفى لكل شيء بغات تهرب تخرج للمدير وطيحها headshot. لوين بعد داك العصا اللي كلا قرر ياخذ congé. اما حبابنا تزوجوا وقرروا يكملوا حياتهم مع بعضياتهم وجو قرر يتقاعد من الخدمة بصفة نهائية. وهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيلم ديالنا. ما تنساوش ديروا like وشي. commentaire زوين، وكثروا من ال partage مع الاصدقاء، وداك abonner حمراء تولي بيضاء، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وبالنسبة لصحاب نجم الستة ما نسيتكمش، راه كاينه صفحة في فيسبوك اللي تيكلوا في الملخصات. ما تنساوش تضربوا طليله على قناتي الثانية الخاصة بملخص الافلام والابطال الخارقين والخيال العلمي، اللي غتلقاو الرابط ديالها في ال description. مرحبا بكم عندي في انستغرام، نتلاقاو في فيديو الجاي، تهلاو.